Est-ce que t'as remarqué ان السلطات تماك indirectement تعاون كيما نقولوا les anti كل حاجة anti جزائر، تعاونهم تعطي لهم معاونة تاع سونسمير ولا لا؟ لا، من ناحية l'agrément. شوف. من ناحية كذا. انا على بالي بحاجة وراني مأكد عليها. كاين الناس اللي ما يحبوناش الخير. هذيك على بالنا mais خليني نكمل لك. و les rassemblements sont détenus، les autorisations تاع les rassemblements يمدوهم لتم les préfectures، كيما تقول لهنا الولاية. تما يسموهم les préfectures. كاين ناس داخل les préfectures اللي ماذا بهم، parce que c'est des personnes qui sont de يعني لعب حميده وهشام حميده شغل من هذيك. Non, ils sont de je sais pas كيفاش نفهمك، ما يحبوش البلاد ويحبوا يعاونوا في اللي ما يحبش البلاد. يرحم. من الاخر. هذا واش كنت حابب. باش نقولها لك. هذا واش كنت حابب. كاين واحد الناس اللي عندهم جنسية مع الجيران، مع هكذا مع هكذا، la binationalité. كاين الناس اللي faciliter واحد العفايس. واحد يهضر الحق يا اخي، راني لهنا عند سي قاضي التحقيق وانت لازم نهضر la vérité. Est-ce que تشوف بلي كاين un travail d'équipe مادام مع جارة السوء والبلاصه اللي راك فيها من ناحية ما يحبوناش، est-ce que تشوف بلي كاين un travail d'équipe؟ Y a eu des scandales. يعني تحس بال complot؟ شوف، انا نقولها لك سي ابي، عينيه في عينيك. اقرا في la presse française ولا internationale تفهم كلش. راني حاب نفهم عليك انت. خويا باينه، الفيلم باين كاع راهم يهضروا عليها بيغازيوس. العالم complet كان surveillé بهذاك ال logiciel هذاك بيغازيوس. ايمانويل ماكرون président تاع فرنسا وكانوا يسمعوا فيه. Donc واحد ما يكونش نيه زعما يقول لا لا وما y a des forces obscures étrangères، quelles qu'elles soient، اللي راهم يعاونوا في الناس اللي ما يحبوناش. من الاخر ما نقدرش نقول اكثر من هذه parce que مكتوب partout، y a des reportages partout عليهم. Donc انا نقول لك غير حاجه، ربي يهديهم. يعني l'Algérie، اسمح لي قطعتك الكلام يا شيف، l'Algérie ما تحوش على الناس. L'Algérie est un pays souverain qui ne se mêle pas des affaires des autres. حنا معروفين في هذه، حنايا ما ندخلوش روحنا في la souveraineté d'autres États. حنا واحد اخرين. بصح voilà، بصح حنايا كاين حاجة ما ندناش ليك بصح تدنا ليا نهبلك. ماشي نحكي لك حاجه. تفضل. نعطيك تعبير مجازي. بكري كان زعما نقولوا alimentation générale، راك شايف alimentation générale، زعما تروح عند عمي الحسن عنده الحلوة كان معمره les bonbons حلوه. انا عند عمي عبد الرحمن الله يرحمه. الله يرحمه، نقولوا زعما عند عمي عبد الرحمن. كان يعطي لي الكاوكاو هذاك السخون هذاك شحال شباب هذاك بالملح هذاك يكون. لا لا، انا باش يعجبني فيه un côté تاع حومانجي. خليني نعطيك حاجه. تفضل. وفهم بالي تفهم انت. ما تفضل تفضل تفضل. نقولوا عمي دحمان عنده alimentation générale هكا معمره الحلوه. في تيليملي. نقولوا في اي انا وليد تيليملي. الله يبارك. اللي يجي يدي الحلوة هذه كان اللي يجي يدخل الكريدي داير حاله. عمي عبد الرحمن طاب ومن بعد نجي يجي واحد اخر باك مع اصحابه، عمي عبد الرحمن ندي. حتى يكون البوتيك. صح، لا لا ما كلاتش، المشكل c'est que الحلوة مازال صح. وباك تبدل عبد الرحمن، تبدل عمي الحسن، تبدلوا كاع. دوكا جاو ناس بوتيكا هذيك، جاو عباد واحد اخرين. انا دي حبس حط واش كان في يدك، حط صاي او يخرج منرفي، يزيد يدخل واحد اخر كذا كذا، ça va لاباس، تحسب لهم شغل سايبه، يزيد يعني حط الحلوة، حط راح، عندك دراهم تخلص، ما عندكش راح. ما ماركيتش باللي في الساعة الدولية كامل انه ما عجبتهاش العقلية تاع عمي الحسن مول بوتيكا. العقلية تاع عمي الحسن مليحة parce que انا نفهمك علاش. Parce que لا نقعدوا كيما كنا ما نروحوش بعيد. Voilà. والحمد لله نقولها لك الحمد لله parce que pendant de nombreuses années malheureusement ما كانش عندنا un capitaine à bord. الحمد لله on a un amiral à bord actuellement. يعني راهم يريسبكتيونا. الحمد لله. راك على برا. شوف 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 انت راك على برا. صلي على النبي. مادي عليه الصلاة والسلام. خليني نهضر خليني نهضر خويا. انا نخاف غير من ربي، ديرها مليح في بالك. نخاف غير من ربي. بكري اعطيني la vision جديدة. بكري كاين شي ناس كانوا يضحكوا علينا. نقولها لك من الاخر. خويا الناس راهم يقدرونا وراهم يشوفوا فينا حاجة كبيره. بالعقليه زيد تاع ما توشيش الحلوه. اقسم respecter روحك، شو رايح هكا الكريدي حبسنا. تاع قادر روحك ولا ما نوليش نقادرك. voilà. هذا واش يحبوا.